хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. داريا بتستفسر من أبلميد عن نواياه تجاه بنتها ليديا. أولغا بتخبر زليخة أنها رح تسافر على تركيا. أبلميد بيحتال على أنه وبيخليها بمقر السفارة، ويورمالاي بيتأكد أنهم خدعوها. العصابة بتراقب آلتان لأنهم متأكدين أنه آلتان رح يوصلون للمصاري. أكيم بده يبيع المعلومات اللي بتخص ابن السفير التركي لأبلميد وطمعان بمبلغ كبير. بهي الرسالة معلومات ما بتتقدر بثمن. السفير مصطفى بيه كان مهتم ببنت روسية، بنت عائلة نبيلة، ولمعلوماتك هي جابت منه طفل غير شرعي. ومصطفى بيك ما بيعرف؟ ما بيعرف، وهلأ ارجع أفكر، لساتك مو مستعد تدفع غير 25 روبل ثمن هالرسالة؟ طيب خلينا نقول إنه هي قصة قديمة. شو يعني واحدة نبيلة؟ طفل ممكن ما يكون موجود أصلاً ومضى وقت كتير على هالحكي. لا، كان في طفل، وهذا الطفل ابنه لمصطفى. بس ممكن يكون مات وهو صغير. وين هي النبيلة؟ لساتها عايشة؟ هون التفاصيل ناقصة كتير. بدون تفاصيل كل هالقصة ما إلها قيمة. وإذا بلاقي لك هالتفاصيل؟ إذا المعلومات رح تكون مهمة وموثوقة، أنا بصراحة رح كون مستعد أدفع رقم مهم، وأنت بتعرفني. الحمام غير شكل. نعيما ابني. الله ينام عليكي. أوسيب، قلي شو؟ هي الحبة بظهرك من زمان؟ قصدك هي الوحمة؟ ايه. هي من أول ما خلقت. معقول تكوني نسيتيها؟ أنت معك حق. يمكن عن جد نسيتها. تعرف إنه مر وقت كتير طويل، يعني وقتها كانت الوحمة صغيرة ومو مبينة، شي طبيعي انساها. ايه صح. شوف هلأ قديش صارت كبيرة. شو بدي أقول لك أوسيب، أنا عندي مشوار كتير ضروري. أنت لا تروح من المطحنة لأرجع. إيه أنا بحاول ما أطول. ليش وين رايحة؟ على المدينة، بدي أجيب أغراض. التفاصيل مو كاملة، ما في مشكلة، رح نلاقي هالتفاصيل ورح نلاقي الطفل. الطيبين كتار حوالي. نيلوشكا، شو كيف الأحوال؟ الستات لسه لهلأ ما فلسوا؟ عود شرب شاي. شوية وقت وبيفلسوا أكيم بوغوفيتش. حارس الحدود بطل يجي، خانقوا خناقة كتير كبيرة، كان رح يذبحها للست ليديا. عم تصير أحداث درامية كتير عندكم بالفندق، تقول بالمسرح. ايه ما بتتخيل قديش بكيت المسكينة. خليها تبكي وخليها تعرف كيف تعشق حارس الحدود. وشو كمان؟ التركي تبع السفارة سري مري،
كل أسبوع تقريبا صار يجي وبيتوشوش هو وليديا. التركي هالحقير الواطي ما بعرف شو بده منها. هذا الفندق كتير مهم بالنسبة إلي ولازم أحصل عليه، حتى لو بدك تضطر تقرب منهم هن التنتين بأسلوب تبين فيه إنك عاشق ولهان ومستعد تتزوج البنت العانس. ما فهمت عليك. أكيد ما رح تفهم. اللي بيهمني ما تمرق معلومة مهمة أو تافهة بدون ما تعرفها وتجي تخبرني فيها. أنت بتأمر بس اسمع شو بدي أقول لك. أنت مرة حكيت لي عن واحد عجوز كان معه مصاري وفلس، هو مات ولا لساته عايش؟ إيفان. لا ما مات، ما رح يموت هلا من الجوع. شفته من شوي قاعد عند أرتيمي. عند المحترم اللي بيطعمي كل العالم المحتاجة بدون مقابل. انصرف. أنت بتأمر، أنا ماشي. لكن قاعد عند المحترم. بعتوك مرة تانية تقنعني؟ مو المرة الماضية زتت قدامي كل الألماس اللي عندكم؟ مو انتي طلبتي تقابلي جولي خان بيك وتشوفيه بس يرجع؟ البيك اجا من تركيا ومستعد يلتقي فيكي. بعتلك العرباية. هيك وشو اللي تغير بقى؟ أنا مثل كل هالناس بروح وبجي بعربايتي. أنا عم نفذ أوامر البيك مو أكتر. طيب خلي العرباية وخبر البيك إني بتشكره على اهتمامه، بس بعتقد أبو مصطفى ما رح يكون سعيد بشوفتي هنيك. مصطفى بيك اليوم مسافر على تركيا. هو مسافر؟ موافقة، رح أجي معك. جولي خان بيك رح يكون سعيد بشوفتك ماريسا خانم. مين أنا؟ ليش كل الناس بتنحنيني؟ أنا إنسان عادي مثل كل هالبشر. يا إلهي امنح للناس غفرانك وحبك، خليهم يشوفوا نورك ويقدركوا شو يعني معجزاتك. يسعد لي كل أوقاتك العزيز المحترم أرتيمي. شكرا لك يا ابني. ها قلي أنت شو اللي جابك لهون؟ بصراحة في شخص عايش عندك وبيهمني كتير. عندي كتير ناس عايشة هون. اللي عم دور عليه اسمه نيفانت. ايه صحيح، هو عايش عندي من مدة، وبما انه حضرتك جاي بنية صافية وبدك تعمل عمل خير، رح دلك وين بتلاقيه. ايه فيك تسأله إذا ما بده يشوفني بمشي عادي، أنا قصده بخدمة وحابب إني ساعده وما عندي أي نوايا مو منيحة. تعال معي.
مين على الباب؟ نيفانت، في ضيف اجى يزورك. يسعد أوقاتك. وأوقاتك يا أخي، شكرا. قطع الطريق طويل، لو وصلت اللي تستقبلني. تفضل، مو مشكلة. تفضل فوت. يمكن تكون زيارتك على الفاضي. بدي أحكي معك وبعدها راح أمشي. إيه، تفضل احكي، عم اسمعك. بدي أسألك سؤال عن الماضي. عن الماضي؟ وشو رح تستفيد من الحديث؟ اللي راح ما بيرجع لو شو ما حكينا. كلنا رح نصير ذكرى مع الماضي. في ناس بتعيش بالماضي طول عمرها، وناس بتعيش حاضرة وبتنسى الماضي. عن شو عم تحكي؟ أنا قصدي إنه أحياناً الماضي بيخليك تعيش حاضرك بطريقة صحيحة وحلوة. وهذا اللي جابني لهون. يلا تحرك. ليكي تفرجي، ما عاد استحت هالماريسا. اتفقت هي والأتراك، كانت عم تضحك علينا، وقال لما جابوا لها الهدايا كبتن على الأرض. عشنا وشفنا بنت من ضيعتنا عم تروح وتجي بعرباية الأتراك. بس لو شافها يورملاي تفه يا عيب الشوم. كالعادة وحداني. ايه وحداني. وليش ما رحت جبت أنا حبيبة قلبك؟ لأنه أنا ما مبينة وكنا عم ندور عليها، بس مثل ما فهمت إنه الأتراك أخدوها. أخذوها الأتراك، بس يمكن هي حبت تكون بالحرم لك، اشتاقت لدلال الرجال لأنك ما كنت رجال معه. قديشك لئيمة ماريسا، مانك طبيعية. ما بيحق لك تحكي وانت رايحة لعندهم. مثل ما لك شايف، يمكن كون أنا سلمت لأنا نسواننا عند الأتراك سعرهم غالي كتير. لا تكتري حكي بلا طعمة. عموما انت ظلمتيها لأنا وغرتي منها على الفاضي، لأنه بصراحة حبيبك قلتان، لأنه شايفك ولا شايف أنا. وين شفته أنت؟ التقينا وحكينا شوي. عن إذنك. روح فوراً. الحكي على الشبع مو مثل الحكي على جوع. هون ما عم تاكلوا منيح. المحترم ما عم يلحق. صحتك. هات لشوف شو بدك تحكي. ماضي شو بيهمك؟ انت ليش جاي؟ معك حق، معك حق. في وحدة بتقربني عم تسأل عن عيلة كامسيكوف، وين صاروا هلا؟ مو انتو كنتوا جيرانهم؟ لا، من زمان كتير ما عدنا جيران نحن وياهم، هالحكي من زمان. شو قصة عيلة كامسيكوف؟ عم يقولوا كانوا على علاقة مع الأتراك، شو صحة هالكلام؟ كان عندهم أملاك كتير،
وكانت بنته على علاقة مع واحد تركي كان بيحبها. الأب الكبير بعيلة كامسيكوف كان مبسوط بهي العلاقة، بس رفض قطعي يزوج بنته للتركي. للتركي؟ كان في شاب بأول طلعته وصار دبلوماسي وحب بنته الكبيرة فيرو، كان مجنون فيها ومستعد يعمل أي شيء من شانها، وهي كمان كانت بتحبه، وبيوم قرر أنه يتزوجها وجهزوا حالهم للعرس. بس عيلة كامسيكوف رفضوا موضوع الزواج نهائياً. وهذا الصح برأيي. كيف بدهم يتزوجوا يعني بدون ما يتكللوا بالكنيسة؟ وعادات المسلمين كتير بتختلف عن عاداتنا نحن. من أصعب قصص الحب بصراحة. طيب شو اللي صار بعدين؟ ما صار شيء بنوب. بفترتها صار خلاف بين الأتراك والروس وسحبوا السفير تبعهم. المهم إنه فيرو كانت حامل والتركي هو أبوه للولد. شو عم تقول؟ بقسم لك هذا اللي صار. عيلة كامسيكوف انحرجوا من هالقصة وباعوا كل أملاكهم وسافروا على سيبيريا مباشرة. وفيرو شو صار فيها؟ فيرو ضلت هون، عاشت عند وحدة من قرايبينا بالضيعة، وعاشت كل عمرها وحيدة وما في حدا قبل يتزوجها بعد هالفضيحة. أيوة. بس يا حرام الطفل ما ضل معها كتير. نزلته؟ بعد ولادتها في جماعة خطفوه منها وباعوه للأتراك كعبد. الدنيا صغيرة. التركي رجع لعند الأتراك بالأخير. وفيرو بعدها عايشة لهلأ؟ فيرو بعد هالمصيبة راحت على الدير وترهبنت وعاشت هنيك. شو صار اسمها بعد ما ترهبنت؟ هذا السر ما فيني قوله لحدا. جولي خان بيك برحب بالروسية الجميلة. وليش ما استقبلني هو بنفسه؟ بعتذر بس جولي خان بيك كان مشغول وهو أجل كل أعماله كرمالك. شو أخبار بنت بلدنا آنا؟ وينها هلأ؟ أمورها ممتازة، لا تاكلي همها. عم يهتموا فيها منيح لأنه ما بصير نزعل هيك صبية حلوة. شو اسم هذا اللي حاطه على راسك؟ طربوش يا ماريسا خانم. تفضلي لو سمحتي. بالنسبة للشرطة واضح إنك متورط، والعصابة اللي معك صارت مكشوفة. كل اللي بدي أعرفه وينه معلمك هلأ. سيدي أنت بتعرف الوضع، يلي مثلي بيعمل اللي بنأمر فيه، بيقولوا لي روح بروح. وإذا قالوا لك تقتل بتقتل كمان؟ اللي صار هلأ، بس المهم من اليوم تحاول تصلح، وبوعدك إني ساعدك. أكيد حضرة الضابط، أنا جاهز. أنا مصدقك ولهيك بدي أتركك. المهم إنك تساعدني أمسك المجرم التركي آلتان. خدعني وخدعكم كلكم. عمل حاله بطل وقال لي إنه رح يساعد الشرطة، بس بالأخير أنت شفت بعينك شو عمل. سرقنا. أنت بتعرف وينه هلأ؟ لا. صح. كيف بدك تعرف وهو هلأ هربان؟ معناتها بدك تلاقيه وتراقبه، لوين عم يروح ومع مين عم يلتقي. عرف لي كل شي. فهمت؟ تأمر أنت. بس يبين فوراً بتخبرني، وأنا بطريقتي بجيبه لعندي. هذا الموضوع متعلق بعالم عنده نفوذ، لهيك رح تساعدني امسكه اليوم قبل بكرة. بيهمني كتير اني حقق العدالة. عم تفهم؟ ايه كتير منيح. أنا فرينكا. أمرك سيدي. بيقدر يمشي. شو؟
أطلقت سراحه من هاي اللحظة. وليش قاعد؟ يلا تحرك. أنا مبسوط بوجودك. كل ما بشوفك قدامي بتتشوش أفكاري. ما بتضيفوا شي بس تلتقوا بحدا؟ هلأ بالعادة نحن بالصيام ما منضيف مشروب، بس أنا مخبي هاد للضيوف المميزين عندي. وشو بتشربوا بالأعياد؟ في عنا شغلات كتيرة. الناس بتصلي، تاكل سوا، بيبعتوا هدايا لبعض، بيتبرعوا للفقراء، وبعد هيك بيروحوا بيضحوا. بمين بضحوا؟ بالخواريف أو بالبقر. شي مثل قربان باران. تقصدي عيد الأضحى؟ ما بقدر أشرب لحالي، يعني معقول ما في مشروب عندكم مسموح إنه تشربوه؟ ليش حتى ما يكون فيه؟ أنا بشرب، ليش لا؟ صحيح المشروب ممنوع، بس كرمالك رح أشرب. أنا بدي أشرب نخب شوفتك. طلبات ضيوفي أوامر. نخب كل شي حلو. نخب كل شي حلو. حاسة في حدا ورا الباب. مستحيل حدا يجي. أنا قلت لك ما في حدا، ما حدا بيتجرأ يمرق جنب باب جناحي. قلي جولي خان، أنت بتتبرع للفقراء؟ طبعا، ما أنا ابن السفير، وهالعز اللي أنا عايشه لازم أتبرع مقابله. كان ظني فيك مو بمحله جولي خان. بدي أشرب نخب كرمك وعطائك. نخب ماريسا الحلوة. فيك تضلي بضيافتنا لبكرة. جهزنا لك أحسن غرفة بالسفارة. ما بقدر اليوم، بعدين أنت كتير عم تستعجل. طيب احكي لي، بقدر أتوقع أنك توافقي؟ أنا ما بعرفك منيح جولي خان. احكي لي عن بلدك شوي. تكرم عيونك. بلدي هي الدولة العثمانية، عظيمة كتير. ما عم صدق. صحصح يا بيك، قوم. السلام عليكم. مو حضرتك اللي كنتي عند جولي خان بيك؟ خبيني لو سمحت، بترجاك انقذني.
شو شربته هي؟ لاقوا الروسية لساتها بمقر السفارة. سكروا الابواب وما تخلوا حدا يطلع. تخلقوا لي اياها من تحت الارض وبتجيبوها لعندي. روحوا. الرجال ليش عم يدوروا عليكي؟ انت ما بدك جولي خان؟ مو هيك، أنا بإيدي سممته. شو صار معكم يا شباب؟ هلا انتوا يلا ما تخليهم يمسكوني. بدنا لا نلاقيها. تطلعي لحتى اقول لك. شو عم يصير برا؟ عمين عم تدوروا؟ بنت. دوروا بكل الغراب، لازم نلاقيها، ما لازم تطلع من القصر. بترجاك، بدي اياك تطلعني من مقر السفارة، بدفع لك شو ما بدك. رح يدوروا عليكي بكل مكان. خبريني انت ليش عملتي هيك؟ لازم اعرف السبب. جولي خان دمر حبنا أنا وحبيبي ألتان. ألتان انكشاري. لا، أنت ما بتعرف شيء أبداً. لولا جولي خان كنا أنا وألتان عايشين مع بعض. رح تساعدني اطلع؟ جولي خان أكبر شرير بالدنيا. رح طلعك من هون. استنيني عندك. نعم سيدي الضابط؟ قل لي شو بدك؟ في عندك ضيفة. مين هي؟ عم تقول من معارفك. من معارفي؟ تفضلي. المصيبة. بعتذر يا حضرة الضابط. اطلع. بأمرك. شو بدك؟ أنا متأخر وبدي أطلع على ما البيت. رح أطلق بنوب. أنا أجيت خبركن إني لقيت عيلتي وهلأ عايشين معي. كانوا بتركيا وإجوا لعندي زيارة. أنا فرحت لك، بتستاهلي، بس مو كنتي مصرة إنه ألتان هو ابنك؟ اختلطت علي الأمور لأني من زمان ناطرتن، ما تواخذني. القصة صارت عائلية هلأ. معناته شو بدك مني؟ بدي منك طلب بس بالسر. وشو هالطلب؟ قولي. زوجي عرفته لأنه مو كتير متغير ومتأكدة من واحد من الأولاد، بس التاني شاكة فيه إنه مو ابني. ساعدني حضرة المحقق لو سمحت. كيف بده يكون مو ابنك؟ مو قلتي إنه رجعوا كلهم مع بعض؟ شفت وحمة بظهر واحد منهم. لك شو هالحكي؟ شو صايرة عم تتخيلي؟ لا ما عم بتخيل بنوب. هاي الوحمة بتكون بجسم الطفل لما بيولد. ولادي ما كان في عندهم وحمة بظهرهم. ساعدني بترجاك. لك مو هي شغلتكم. راقبوا لي أوسيب شو كان عم بيشتغل وين كان عايش. يعني ما بعرف كيف رح أقدر ساعدك، ومو صح تضلي كل حياتك شاكة. أعرف لي عنه كل المعلومات، يمكن تقدر تلاقي لي ابني الحقيقي. هدول ماشي. إلك وأنا جاهزة أدفع إذا بدك غيرهم. رح ساعدك تطمني، لأنه نحن أصدقاء. شكراً إلك. تكرم عيونك. شكراً يا حضرة الضابط، رح تشيل حمل عن ظهري. خليهم يوصلوكي. شكراً كتير. أنا فرينكا. نعم سيدي. شو الأخبار؟ خليني آكل شي بالأول، من الصبح ما دقت شي. إيه كول خبرني عن التركي، في شي أخبار؟ شفت هداك التركي؟ وين؟ كان ماشي بالطريق، أنا حاولت لحقه بس فجأة في شي خلاه يخاف، هرب من هنيك وبعدين ما عاد بين. قلت لي هرب لأنه في شي خاف منه؟ التركية هنيك عايشة، أنا شفتها، نفس البنت اللي كنا بدنا نخطفها.
أخيرا عرفت أمسكن. التركي والتركية صيدة مرتبة كتير. انت بشو عم تفكر؟ أكيد المصاري موجودين عندهم. أنت قلت هرب لما شافك، معناتها المصاري معهم. لازم نروح لهنيك. كمل. ما في حدا، فيكي تطلعي. بظن انه الطريق آمن. منيح إنه ما في. شكراً كتير بخاطرك. لوين يا خانو؟ وين بدك تروحي يا ماريسا؟ قولي خان بيك عم يستناكي بغرفته الخاصة. شو قلت؟ ايه نعم، فاق وطلب نلاقيكي ونجيبك لعنده ليعتذر عن اللي صار معه وعن غفوته المفاجئة. مو مشكلة، بروح لعنده. ايه تفضلي. إيه يعني بدك تفهمني إنه جلاديش تركك هيك من دون ما يطلب منك أي شيء؟ كيف ما طلب؟ أكيد طلب. إنك تراقبنا صح؟ وتخبره بكل القصص اللي عم تصير عنا. مو بس هيك، طلب غريب. بده يعني يراقب له قلتان منيح، لأنه هو اللي سرق الشنتاية اللي فيها مصاري. هو بده المصاري مشان يرجعهم للأتراك ويعمل بطولة ويرضوا عليه ويكافئوه بشي. إيه هو بده تتعاون معهم. بس ما قلت اللي أنت شو؟ وافقت مع جلاديش؟ وافقت أكيد، لكن برفض. لو ما وافقت كانوا سجنوني، وما كنت رح أقدر فيدك بشي وأنا هنيك جوا. أنا هلأ ما رح رد عليه وصاغ فيني. لو إنك ما تحيوانت ذاك اليوم وما قومتن لهدول الهبلان ضدي، كنا هلأ أخذنا العرباية وكنا هلأ عايشين بنعيم. الشيطان لعب بعلي أكيم بروكلوفيتش، بس وقتا انقهرت إنك عم تشتغل مع واحد غريب ومو منا وعطيته الأولوية. هذا التركي أصلاً بيسواكن كلياتكن، بيعرف شو عم يساوي. اللي هلأ شو ناوي تعمل بخصوص جلاديش؟ من شو؟ ماني خايف، بس رح دله على قلتان لحتى نعرف المصاري وين صاروا، وبس نعرف وينهم منروح منجيبهم قبل الشرطة. تمام، هيك أنت عم تفكر صح. بس هيك بفهم إنك ما عاد تقدر تضل قريب على جلاديش لأنه ما عاد يوثق فيك. مو مشكلة، البلد كتير كبيرة. صح، بس نحصل على هدنك المصاري رح أعطيك حصة منيحة منهم، وأنت تصطفل ساوي اللي بدك إياه فيهم. شكرا أكيم بروكلوفيتش. طيب المصاري قلتان سرقون عن جد ولا لا؟ شو رأيك أنت؟ كله بيبين. نحن اليوم عنا شغلة وبدك تروح معنا، بس ليك في شرط. بدك تقول إني دفعت مبلغ كبير مشان طالعك. اتفقنا؟ عن جلاديش ما بتحكي شي مشان ما حدا يشك. فهمت؟ مفهوم. أوه شو هالقعدة الحلوة، لا خناقات ولا ضرب سكاكين. معقول فجأة هيك صرتوا عاقلين؟ ها؟ شيوكا اللي كان يعمل المشاكل، وهلا شيوكا مو بيناتنا. شو هاد اللي عم تحكيه يا حقير؟ شيوكا؟ انت مو مسجون؟ لا ما كان مسجون. بعدين بتعرف قديش دفعت لحتى طلعت شوكا من المخفر؟ هو كان موجود هنيك ظلم. تذكروا أكيم ما بيترك الناس اللي إله. ايه طبعا بنعرف. خلاص بكفي، خلاص حاجة تحشوا. تعالوا نجهز حالنا، عنا شغل. انت جاهز؟ أنا مثل الكل. لكان خلينا نروح وانت خليك هون، بلكي اجا نيل. ما بعرف شو اللي صار،
غفيت فجأة. رجاء سامحيني إني تركتك وحيدة، مو بقصدي. حضرتك عن شو عم تعتذر؟ الاعتذار واجب. الرجال اللي جنبه مرة حلوة ما لازم يتركها وحيدة، لازم يضل مركز معها، ولازم يكون دائما جاهز ليحميها من أي تهديد. أي تهديد؟ المكان هون مليان حرس وخدم. طيب فيك تقولي لي ليش هربتي؟ أول شي كنت رح نادي لحدا يساعدني، بعدين فكرت إنه ممكن يفكروا أنا اللي عملت هيك. اطمني، ما بيفكروا هيك بنوب، لأنه كلهم بيعرفوا إني كنت تعبان، خصوصاً بعد ما سافر والدي على تركيا. ترك لي الشغل الصعب كله، عم بشتغل كل الوقت بداله، وما عندي وقت لحتى نام. بتعرفي عم اتعب حالي كتير، ومشتهي ارتاح شوي من المسؤولية. قولي خان، ممكن أطلب طلب؟ تأمري وطلباتك مجابة. الخادم اللي ساعدني ممكن ما توجه له عقوبة؟ شيء أكيد، وأنا بنفسي رح أتأكد إنه ما رح يصير معه مشاكل. شكراً كتير. شو رأيك أتركك هلأ لأنه أنت كتير مشغول؟ برجع مرة تانية بشوفك لأنه مو حابة عطلك. لا لا لا، صحيح أنا لازم ارتاح، بس الدنيا برا كتير عتم وما رح خليك تروحي. طيب ماشي، رح أقعد. هالحكي ممتاز، وبما أنه عنا غرفة الضيوف دائما جاهزة، وبالتحديد للضيوف المرغوبين مثلك، فرح أخذك عليها. ديميان، ألتان، انتو خليكن هون، أي شي بيصير أعطونا إشارة. ماشي، مو مشكلة، نحن قدها. شوكا، قوري، تعالوا معي. مين على الباب؟ ساعي البريد. جبت لك برقية مستعجلة. فوتها من تحت الباب. بالتعليمات ممنوع علينا نعمل هيك. نحن لازم بعيوننا نتأكد من الشخص اللي بدنا نسلمه البرقية. قوري ساعدني من تحت يلا. روحوا دوروا عليه. لوين رايحة؟ تعي لعندي، تعي. أكيد ببروكلوفيتش، هي هون. تعي لعندي يا حلوة. بعد عني. شو اللي عم تعملوا انت يا وقح؟ هاجم عليها، مو شايف انها خايفة؟ اعذريني بالنيابة عنه. بس شو بدك تعملي مع هدول الناس؟ زلمة غبي وجوعان لهيك هجم. شكراً إلك، بصراحة أنت شخص كتير منيح. هذا أنا. النبل ضروري لتساعد الأصدقاء، بس أنا ما عندي أصدقاء. نحن جايين بموضوع تاني، بدنا مصاري. بتقولي لنا وين مخبيتيهم فوراً بنمشي، وصدقيني هو ما رح يلمسك. وين حاططهم؟ وين المصاري؟ هاي تفضلوا، هاي المصاري. لحظة، شو هاد؟ نحن بدنا المصاري اللي انسرقت. ما فهمت مصاري شو؟ المصاري اللي كانت بالشنطة. شو بكي انتي؟ بس أنا ما عندي هيك مبلغ. اسمع يا شوكا، بتدور لي على المصاري وبتلاقي لي اياها بسرعة. تأكد لي من كل زاوية هون شوكا. شو صار معك؟ قوري ساعدوا. اوه الدرج انخلع.
لك شايفة هالشعب البجم؟ مو أحسن تقولي لي وين المصاري؟ أنا ما شفتهم بهالبيت، ما في مصاري، صدقني ما بعرف. أنا بصدق الشيطان وما بصدقهم للبشر. المصاري هون، وين راح يكونوا يعني؟ شوفي، إذا ما لقينا المصاري جوري كان رح يتسلى معك يا حلوة. أخ شو رح ينبسط، صحيح يا جوري؟ لا طبعا ما بقبل، أنا إلي الأولوية. شايفة؟ فكري يا حلوة، فكري. ما بيصير نضل واقفين هون قدام الناس. وين بدنا نتخبى؟ روح احرس ورا البيت وأنا رح فوت لجوا وفيني اسمع الشارع. لا خليني أنا بالبيت وأنت روح لورا. أنت بتقدر؟ إيه، بس إذا جوا بيصير خناقة بدك تساعدهم فيها. أنت فوت، أنا بروح لورا. شو ما لقيتوا المصاري؟ بما انه ما لقيتوا المصاري تسلوا فيها وانا بتفرج عليكم. شو؟ لا، ساعدوني، حدا يساعدني. بس وقف بعد. انت شو جابك لهون؟ ما انا خليتك مع دميان تحرسوا برا؟ بس يا سيد أكيم ما اتفقنا تقربوا على البنت. نحن بس عم نحكي معها عن هدول المصاري اللي أخذتهم من العرباية التركية. شو دخلها بهالموضوع؟ إذا هي ما لها علاقة معناتها أنت اللي إلك علاقة، وإذا المصاري مو عندها معناتها هنن عندك. قلت لك ما بتذكر قصة المصاري. فقدت وعي ووقعت بنص الشارع. ممكن يكون شي حدا لقاهن وأخدن. ماشي، أنا رح أصدقك هالمرة. امشوا. بخصوص المصاري أنا عم فكر، أنت بالذات بدك تلاقيهم. بس أنا إذا ما بتلاقيهم رح أقطع لك أصابعك هدول، كان ما عاد تلبسي خواتم، فهمتي؟ زليخة ليكي. أنت واحد مجرم. كنت بفكرة إنك انكشاري.